تعالوا اخدكم بقى لمغارة علي بابا. الشارع ده كنز يا جماعة، والله العظيم كنز بجد. قدام سينما ديانا بالاس في وسط البلد كل يوم سبت. انزلوا شوفوا اكتشفوا التحف والانتيكات اللي ما تتخيلوهاش، اللي انتوا بتشوفوها كده في القصور ونفسكم تتصوروا جنبها. شايفين انتوا السفينة دي شغل نحاس، كل ده شغل نحاس. الشمعدانات بالساعات بالاباريق بالاطباق، التابلوهات الخشبية هناك تحفة. الفازات، العملات المعدنية اللي عدى عليها 100 سنة و200 سنة هناك بيبيعوا وبيشتروا عادي جدا. في هناك كمان ساعات اوريجينال، في نظارات اوريجينال، في حاجات كده. فرص لازم تغتنموا الفرص. الفازات اللي انتوا شايفينها دي خطيرة بجد، تحف فنية. الكاميرا دي عدى عليها 60 70 سنة ولقيتها شغالة، يعني اتحط عليها فيلم عادي. هي طبعا مش اي حد يستعملها، بس بتنفع. يعني انت لو حبيتي تشتريها دلوقتي بالشيء الفلاني. دي كاميرا سينما، طبعا انا مش فاهمه فيها، بيقول لي دي شغاله. طبعا انا مش متخصصه في الموضوع ده، المتخصصين بس هم اللي يعرفوا. لقيت بقى صور افلام ضد الحكومه كلها على الرصيف، وفي برضو صور ممثلين كتير جدا. دي بقى العمله الورقيه كلها برضو، المصريه والغير مصريه. بصوا التحف عامله ازاي. دي شرايط الكاسيت اللي عدى عليها الزمن، ولا يعني يعني جيل الثمانينات والتسعينات بس هم اللي يفهموها. دي برضو بتحط فيها الصور كده شيك قوي. ده بقى مش باجور، انا اكتشفت انها شيشه من حوالي 100 سنه. شغل النحاس هناك عالي قوي، يعني شايفين المبخرة وشايفين المرايات، ورقة المناديل. ده باجور بثلاث عيون، أول مرة أشوفه في حياتي. ده بقى عجبني جدا. ده بيتحط كده في كورنر كده في البيت أو في جنينة، ترابيزة وكرسيين. شغل ما تتخيلوش عامل ازاي. ده برضو ابريق شاي بالكوبايات بتاعته، شغل صدف. شغل النحاس هناك كله يدوي. الحاجات القديمة قوي، طبعا الشغل القديم لا يعلى عليه. هناك بقى بيقول لي دي اسطوانات، قال لي تعالي صوريها، يعني هو اللي قال لي تعالي صوريها. دي اسطوانات بيتهوفن الاصليه. انا طبعا مش فاهمه في الموضوع ده، فما اعرفش اذا كانت الاصليه ولا لا. فالمتخصصين برضو هم اللي هيعرفوا. التليفونات دي بقى انا بعشقها، يعني انا كان نفسي كده من زمان يبقى عندي تليفون العمده اللي هو العالي ده. لقيته هناك برضو بالاسعار هناك حلوه جدا، بس انت تنزلي طبعا، يعني هو بيقول لك سعر عالي وانت تنزلي براحتك. انتوا شايفين، انا مش عايزه اقول لكم على الاشكال هناك عامله ازاي، اقول لكم على ايه ولا ايه ولا ايه. التابلو ده مرسوم يدوي، وبرده ده عجبني جدا. شغل هناك صيني وشغل هناك نحاس، من الالف للياء زي ما بيقولوا. وحاجات تتخيلوها ما تتخيلوهاش. روحوا ومش هتندموا. اخر اليوم بقى حصلت لي حاجه حلوه قوي، ان الشاب ده بيبيع الفلوس القديمه، فقال لي صوريني. ولقيته جايب لي ازازه ميه لما لقى الجو حر قوي. فدي كانت لفته لذيذه قوي منه. ويا رب يكون الفيديو عجبكم. باي باي.